مبروك مبروك عليكم الباك، وعقوبة ان شاء الله لدوطخ سوكسي، واللي ما جابوش هارد لاك وعقوبة العام الجاي ان شاء الله. سي بون، تهنيتو من ستريس تاع لي ريزولتا لي بريباراتيف الحفاظة لي زيكزو. مانون باسون على ليتاب اللي فيها بلوس دو ستريس، وهي مرحلة اختيار التخصص، التوجيه او الاورينتاسيون. اصعب حاجة في حياة الانسان انه يخير، وخاصة كي هذا الاختيار يخص مسيرته الدراسية، وفي الغالب يكون عنده اثر كبير على مستقبله. Mais parfois نديرو دي شوا ما نكونوش مقتنعين بيهم. Alors, quels sont les critères اللي على أساسهم نخيرو لا سبيسياليتي كي نو كونفيان؟ D'après l'expérience تاعي و l'expérience تاع les gens qui m'entourent، les causes اللي تخلي la plupart ما يكونوش satisfaits و contents بلي شوا تاعهم هي au moment اللي يديرو فيه لي شوا، سوا يكونوا سو لا بريسيون تاع لي بارون تاعهم يقولهم ديرو اون تيل سبيسياليتي، ديرو انسينيون ولا ميدسان ولا فارماسيان ولا اوتر، وكاين اللي ما عندهمش دي بريروكي على لي سبيسياليتي، وكاين d'autres اللي prennent pas assez de temps donc ويخلوا les choix à la dernière minute ويخيروا على زهر. Donc du coup ils se retrouvent à la fin soit يعاودوا l'année soit يبدلوا la spécialité ولا يعاودوا الباك carrément. Et pour ne pas tomber في هاد les situations je vous conseille تدخلوا في راسكم حاجة وتنحوا من راسكم حاجة، دخلوا في راسكم البونور تاعكم، السعادة تاعكم، وشو هما les choses qui vous font plaisir، وتخرجوا من راسكم آراء الناس عليكم واتجاهكم. دونك والتوجيهات تاعهم صح on prend en considération الكونساي تاع l'autre مي ما يكونش هو لا باز تاع لا ديسيزيون تاعنا. اوكي، غادي نعطيكم 3 نصائح اسويفغ و 3 خرافات ايفيتي باش تقدروا تخيروا لي سبيسياليتي تاعكم. The first advice، اعرف نفسك. بصح غادي تقولوا لي اش دخل هذه اعرف نفسك في لي شوا د لا سبيسياليتي يونيفرسيتير ورانا كبار؟ لا، اي واحد منا كنت تسقسيه هاد لا كيسيون اسكي يعرف روحه صح يقول لك oui, bien sûr نعرفه. Mais si tu lui demandes encore une fois quels sont ses principes, quels sont ses objectifs, ses ambitions, ses buts dans des 10 ans، تبحله وما يعرفش شي يقول. تسقسي تاني شو هما الصوالح اللي يبغيهم، شو هما الصوالح اللي يحققوا له السعادة، تاني ما يعرفش شي يجاوب. لازم نعرفوا روحنا بدقة وش رانا باغيين. حتى واحد ما راح يعلمك شكون انت ولا شوز اللي تبغيهم ولا شوز وصوالح اللي يناسبوك. وحتى تعرف التخصص تاعك لازم تعرف شو هما تي باسيون و تي كاباسيتي، على واش راك قادر. بس لا سبيسياليتي اللي تخرج عليك على فان هي لا سبيسياليتي اللي فيها ليكيليبر بين تي باسيون و تي كاباسيتي، اللي تجمع بين هاد لي دو. بس deuxième conseil، عرفوا تخصصاتكم و saisissez vos chances. Ce point consiste à chercher les universités اللي فيها les spécialités qui répondent à vos attentes et la moyenne que vous avez obtenue. Allez chercher aussi معدلات القبول في هذه الجامعات السنة الماضية باش تعرفوا فرص قبولكم فيها. باسكو في الكيد كاين اون موين اللي على اساسها يتم التسجيل في هذه التخصصات، مي ماشي لا فري موين، باسكو لا فري موين تكون على اساس مع نسبة النجاح والطلب على هذه على هذا التخصص. دونك تشوفوا على كومباري نسبة النجاح تاع العام اللي فات وهذا العام ومعدل القبول في هذه الشعبة بين العام اللي فات وهذا العام. ابليكاسيون راح نعطيكم ان ابيرسو على لي سبيسياليتي لو بلو كورونت في الجيري ومعدلات القبول فيهم. عندنا باغ اكزومبل سيونس اي تكنولوجي، ماتي انفورماتيك، ام اي، بيولوجي، دروا، كوميرس، هادو ابارتيغ من 10. هاد لي سبيسياليتي ما تحقروهمش يا جماعه، دونك باسكو فيهم ان افينير وتخرجوا على فان بديبلوم دانجينيور. جوغ كي تكملوا لي 50 تاعكم دونك ان انجينيور en génie civil ولا ان انجينيور en électromécanique ولا ان انجينيور en informatique، وهاد لي ديبلوم تاعهم تقدروا تخدموا بهم نيمبورطو. من بعد كاين كوا دوطخ عندنا المدارس العليا للهندسه المعماريه
معدل القبول فيها العام اللي فات كان 15-11. مع المدرسة العليا للتغذية والصناعة الغذائية العام اللي فات كان 14-25. المدرسة العليا للفلاحة 15-23. المدرسة العليا للتكنولوجيا تاع الجي بوليتيك كان 15-22. المدرسة العليا للأشغال العمومية 15-40. المدرسة العليا للمحروقات تاع بومرداس 15-18. والمدرسة العليا للمحروقات في ورقلة 14-20. وعندنا المدرسة العليا للعلوم الطبيعية أساتذة التعليم الثانوي 15-50. المدارس العليا للأساتذة هما اللي مطلوبين بشدة. نأوسي معدلات القبول في كل من تخصص الطب 15-90. الصيدلة 15-41. جراحة الأسنان 15-73. Quoi d'autre? Donc si vous voulez plus de détails sur les spécialités, vous me dites en commentaire et je vous ferai une فيديو سبيسيالمون بور سا. النصيحة الثالثة اللي راح نعطيها لكم وهي الاستخارة. أخواتي إخواني الطلاب، هاد النصيحة من ذهب وراح تغنيكم عن جميع النصائح اللي يعطيها لكم أي واحد. صليوا ودعوا ربي، واللي ودعيوا ربي يوري لكم لا سبيسياليتي اللي فيها الخير لكم وفيها الخير لباقي حياتكم. الدعاء في نيمبورت كال مومون، الدعاء في الصلاة، الدعاء أي مكان باش ربي يوفقكم في نيمبورت كال تخصص تختاروه. maintenant باسون الخرافات اللي يلزم تنحيوهم من لسانكم وتيفيتيوهم. ما كانش تخصص، اولا ما كانش تخصص سهل وما كانش تخصص صعب. كاين حاجه اسمها تقرا تنجح، ما تقراش ما تنجحش. هذه ديروها مليح في راسكم. دوزيامون ما كانش تخصص فيه مستقبل او تخصص ما فيش مستقبل. ما كانش تخصص فيه خدمه او تخصص ما فيش خدمه. ابخي ما تديروا الدبلوم تاعكم سولا ديبون السعي تاعكم وقدراتكم كيفاش تحوسوا على الخدمه. جو في vous faire une autre vidéo concernant هاد لي بوين concernant les niveaux diplômés كيفاش يلقاو خدمه quelle que soit la spécialité ou le diplôme. اخيرا التخصص يحدد باقي حياتك. ما كانش منها هذه سي بون راك درت هاد لا سبيسياليتي سي بون راح تحكم عليك باقي حياتك وما تقدرش تبدل الدومين اللي تخدم فيه. كاين اللي داو دي ديبلوم في دومين وخدموا في دي دومين اور الدبلوم تاعهم. دونك الحياة الجامعية ما هي إلا تجربة ناخدوها في مرحلة من مراحل الحياة، ناخدوها للاكتشاف، لمعرفة ناس جدد، لتطوير مكتسباتنا ou pas mal de choses. Il y a plusieurs leaders et plusieurs responsables ils occupent des postes qui n'ont rien à voir avec les spécialités تاعهم. Par exemple Eric Schmidt المدير التنفيذي لجوجل il n'a rien à voir مع le domaine informatique. Il a fait génie électrique ولا مدير تنفيذي لجوجل entre l'année, si je me rappelle, 2001-2011, si ma mémoire ne me trompe pas. Il y a aussi Steve Jobs, مدير تنفيذي لأبل. Il n'a pas fait des études universitaires وشوفوا le poste qu'il occupe. Donc الدراسات الجامعية والتخصص الجامعي ما هي إلا مرحلة نمر بها ونعيشوها من مراحل الحياة، ومراها غادي تضر ونو كان كا الحياة تاعنا. يفو جوست نعرفو واش نخيرو ونعرفو نعيشوها bien comme il faut. Et sur ce, j'espère que la vidéo vous a plu. ما تنساوش تابونيوني في لاشين يوتيوب تاوعي. Ou si vous avez des questions à le domaine d'architecture, je vais vous laisser mon compte Instagram ici. N'hésitez pas à m'envoyer des messages en privé ou en commentaire pour des éclaircissements ou là des explications concernant les choix ou là la spécialité d'architecture. Je vous souhaite bon courage et à très bientôt.